السلام عليكم. اليوم بديت لكم ال vlog من البالكون ديالي. شوفوا ما شاء الله هاد الفلفلات باقي ستيتوين عاد بداو كيكبروا. سبحان الله هاد البالكون كيستقلي فيه غير الفلفل بجميع انواعه. هذا الفلفل خضر وهذا داك الفلفل حار اللي كيكون حمر في الاول كيكون خضر ومن بعد عاد كيتبدل اللون سبحان الله. وتا هاد الفلفلات ستيتوين غيرجعوا حمر من بعد كيكونوا ديك الحارين. اليوم الغدا غنعمل باستيلا ديال الدجاج. عرفتوا شحال وانا شهياها. الدجاج طابها وجبدته من المرق، قيست واحد الطريف هنايا جا لذيذ غزال. ودابا كنطيب بيضات على بصل اللي بقى. ها انتم هنايا عملت بيضات وكنحرك حتى ينشف مرة، الربو طالع كيبان لكم ماشي مزيان. الطريقة انا سبق لي شاركتها معكم، دابا نخلي لكم الرابط ديالها الطريقة بالتفصيل. المهم غنبقى هنايا نحرك حتى ينشف مرة من المرق. احنا على التجهيزات دابا غادي نمونطي باستيلا ديالي. هذا بلاطو اللي غادي نعملها فيه دهنته بالزبده. هنايا عندي الدجاج فرتتو، هذه الدغميره، البصل مع البيضات، وهذا اللوز اللي طحنته عملت له السكر وقرفه وزدت له واحد شوية د المرق اللي شط من هذا الدغميره هذه مي قطرته باش يجي معلك ما يجيش ناشف، هيدا يجينا معسل من داخل. صافي هنايا عندي الورقة ديال الفيلو، ما عنديش الورقة عادية غنعمل ورقة الفيلو غنعمرها. الطيرة ديالي هي جمعتها صافي. دابا غادي ندخلها الفرن طيب تتخرج ونزينوها. ها انتم ها باستيلا ديالي كيف جات. ما عندي لا بريوات لا قنيطات لا محنشات باش نزوق، عندي noix effilée وسكر glacé والقرفه. ما كنتش موجده صراحة، شهيتها وتعدلتها، شريت غير الورقة وعدلتها، فما ما بقاليش الخاطر نعدل بريوات ونعدل داكشي عاد نزوق. المهم الشهوة غادي تزول من باستيلا. نقطعها ونوريها لكم من داخل. انتم من داخل البنات شوفوا لي يا سلام كيف جات. امين باستيلا لذيذة صح، باستيلا للدراري. وصافي من بعد ما تغدينا لبسنا علينا وعاودنا ل piscine كنجريو عاوتاني، بما ان الايام الاخيرة ديال الصيف صافي ما بقى والو العطلة وتسالى، وحتى ال piscine كتشد ما كتبقاش العام كامل فاتحة علينا يشدوها، فكنستغلوا هاد الايام اللي باقيين كاملين نهاودو عمنا بردنا فوجنا لعبت مع وليداتي كنجوزو وقت مزيان صراحة. وصافي هنا من بعد ما سالينا وعيينا كنا طالعين فحالنا للدار، كيبقاو ينقزو حتى كيعياو مساكن. طلعنا للدار دوشنا، وهنايا كنت كنعدل لهم الدونات باش يعملوا بهم ميريندا كيعجبوهم. وهاد المرة بغيت نعطيهم هيدا يبدلوا الجو يزوقوهم كيفرحوا العواول ملي كنعطيهم هيدا يزوقوا الحاجة. طيبتهم عطيتهم هنايا شوية ديال الكريمة ديال اللوتوس وشوية ديال حبيبات الشوكولات وخليتهم كيزوقوا وكانوا فرحانين مساكن. وديكورا ريال تيري شنو كتعمل وريني. Y yo voy a hacer la boca. Ana. تينا يا العمال جا خطنتي ديك اليدين دوجين كتعمل حبه بحبه ماشي كتهز وترش مسكينه، كتهز واحد الحبة وتنزل كل وحده بوحدها. نتوما الزواق ديال جونيت جابو مزيونين مزيونات. بما اننا باقيين في الاول الشهر كاين الناس اللي كتخلص حتى 5 في الشهر عاد كتبغي تصيفط فلوس، فبغيت نعاود نفكركم في التطبيق ديال طاب طاب سند اللي كتصيفطوا منه فلوس فابور المغرب. الناس اللي كيتفرجوا فيه اول مرة ولا ما سبقلهمش شافوا فيديوهات ديالي كنهضر على طاب طاب، راه واحد التطبيق اللي امن والثقة 100%، ما تخافوا من حتى شي حاجة. كتصيفطوا فلوس دابا كيوصلوا دابا، كتربحوا 5 الاورو cadeau على اول مرة تستعملوا التطبيق بهذا الرمز طنجاويه 40 اللي كنخليكم مكتوب هنايا، ولكن ضروري تكتبوه كيف كتبه انا. الا غلطتوا في واحد الحرف كاين بنات اللي كيغلطوا كيكتبوا طنجاويه بايكغيك، كتبوا طنجاويه 40 بحال اللي انا كاتبه لكم هنايا، وغتربحوا 5 الاورو. كتوصل مع الفلوس اللي كنتوما كتصيفطوهم، مثلا غتصيفطوا 50 اورو كتوصل 55 زائد الصرف، طبعا ماشي 55 نيشان، على حسب الصرف ديال السوق ديال ديك النهار. العائلة ديالكم كيشبروا فلوس كاش بلوس اولا فوافا كاش اولا في البنكه ديالهم، كاين بزاف البنكات تما اللي كتقدروا اولا تصيفطوهم من راسكم. مثلا كاين ناس اللي كيبغيو يصيفطوا فلوس من راسهم من المغرب تصيفطوهم من الحساب ديالكم ديال البنكه. المهم تطبيق امن ما عندكم مناش تخافوا. كنخلي لكم الرابط ديال التطبيق في الصفحة ديالي، sinon دخلوا غير بلاي ستوري ولا اب ستوري كتبوا طاب طاب سند ماروك وغادي يطلع لكم اللوغو ديالو هو اللي كنخليه لكم هنايا. تيليشارجيوه، عمروا المعلومات ديالكم. الفلوس كيتقطعوا من كارطه ديال البنكه ما تخافوش، طبعا ما كيقطعوا حتى شي فرنك زايد. كتبتي رقم 50 غيتقطع 50 اورو، كتبتي 10 اورو غتقطع 10 اورو، ما كيزيدوا حتى شي فرنك، ما تخافوا من والو. نتوما اللي كتربحوا 5 اورو على اول مرة تستعملوه. ملي كتكتبوا الكود طنجاوي 40 ضروري تكتبوا هذا الكود وضروري تعملوه في اول مرة غتصيفطوا. عندك كيجيبكم زعما تقولوا نصيفط هاد المرة بلا ما نعمل الكود المرة اللي ما جا، لا غادي يضيع لكم. ضروري في اول مرة تصيفطوا تعملوا ديك طنجاويه 40. الصرف كيكون عندهم مزيون بزاف اكثر من تطبيقات اخرين، ودائما فابور، ما كتخلصوا حتى شي حاجة ملي كتجيو تصيفطوا، ما كتمشيوش للكوطوريو تبقاو تسناو النوبة ديالكم وتماره. صيفطوا التليفون ديالكم في اي ساعة بغيتو وكيوصلوا في ديك الساعة.